هاي اكثر ثلاجات الجي طلب ومبيعا، وبدقتين تقدر تشوف كل شيء. هاي هي ثلاجة الالجي الانستفيو، الثلاجة اللي تجينا بنظام البخاخ وتنقسم قسمين، قسم ثلاجة وقسم مجمدة. 5 فلاتر داخلية لسحب الروائح، براد ماء مع صانع الثلج، نظام النانو لتعقيم الماء النازل، ورفوف خاصة للمواد الطازجة، خاصية تبريد الابواب، شاشة لمس للتحكم بدرجات البرودة. الثلاجة اللي تجينا بنظام الانفرتر الاقتصادي، يعني كل حجم هاي الثلاجة اللي انتم قاعد تشوفونها وما تسحب غير امبير بس، مع ضمان حقيقي لمدة 10 سنوات بالموتور وسنة واحدة بجميع اجزاء الثلاجة.